السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم أقدم لكم آلة غسيل من نوع كوندور 8 كيلوغرام. كي تروها جيدا لم أنزع هذا البلاستيك كي لا يتراكم الأوساخ. هذه عندي مدة 5 سنوات. سأريكم. وهنا فتحها ونزع، سنرى إن استطعت. المشكلة هذه أنها تكسر هذا الغربال، يعني انظروا كيف من كثرة الغسيل تكسر. سأفتحها كلها مرحلة بمرحلة وأريكم كيف إصلاح هذا عند التكسير، لأن أنا أظن أن هذا هو الذي تكسر، لأنها كانت تفعل الضجيج بصوت مرتفع. وأيضا هذا يجب أن لا يتحرك هكذا، يبقى ثابت. انظر، لا يدور جيدا. انظر، يوجد. سنفتحها جميعا مرحلة بمرحلة وسنريكم من هذا. سنفتح أولا هذا هنا البراغي. نتابع الفيديو الآن. سنربط هذا الخيط ونحتاجه الآن. سنربطه، لا نحتاجه الآن. سنضع هكذا. سنربطه. هذا انتهينا منه. الآن سنفك هذا. يمكن تفكيكهما، ولكن نحن نفككهما لكي لا نحتاجهما الآن، لكي لا ينكسر أو شيء من هذا القبيل. هكذا تخلصنا منه. هذه الجهة هي هنا، لا تنسى أن معكوفة. الآن سنذهب إلى هذا أيضا. نضغط هذا النابض، سأريكم. نضغط هنا وننزع هكذا. هذا تخلصنا منه. هذا الآن سأفك هذا ونرى نفكه لكي ترون. يوجد هنا سهم إلى فوق. عندما نفك 4 براغي، ب4 براغي نسحب إلى الفوق وننزع الغطاء. انتظروا سماعا. ملاحظة عندما لا تستطيعون فك البراغي، هذه البراغي يوجد 4، عندما لا يمكن فتحها بالمفك، تبقى عاصبة بالمفك، استعملوا هذا السائل الذي يسهل فتح البراغي. يوجد من هذا النوع ويوجد من هذا. سأوريكم. يوجد أنواع، أو هذا تستعملونها
هكذا البلاغي هو ينفتح بسهولة جيدة. تضعون هذا خصيصا للبلاغي وكل الأشياء. هذا نوعية جيدة، هذه نوعية جيدة يمكن استعمال هذا أو هذا وتفك البلاغي. سنفك كل البلاغي ونعود. الآن تم فك البلاغي. من الأفضل وضع علبة، وضع البلاغي هنا لكي لا يتم حفظهما ولا تبقى تبحث عنه. نسحب إلى الفوق. انتهينا من الغطاء والآن سنذهب إلى الغطاء العلوي. هذا انظروا، يوجد، نرى تكبير، يوجد برغي هنا، سنرى يوجد برغي هنا وبرغي هنا. سنفك البراغي ونعود. الآن فككنا البراغي من هنا، سنسحبها هكذا وننزع الغطاء. رأيتم غطاء. انتهينا الآن من الغطاء. سأريكم نوعية الآلة من نوع، سأقرأها لكم. انظر الآن سأريكم كم من الأشياء استعملت. زرادية من هذه، في بعض الأحيان هذا مفك البراغي من هذا أيضا. في بعض الأحيان هذا ما نفع معي هذا، لأنه يوجد واسع طويل. هذا يجب أن تكون لديك علبة من ناحية المفك. سأريك. انظر، استعملت في هذا هنا، استعملت هذا في بعض الأماكن وهذا. ويوجد مفتاح من هذا سداسي، هذا 10 تستعمله هنا، وهذا 8 استعملناه هنا الفوق. ولا تنسى تستعمل هذا في بعض الأحيان لا يفك، يعني أدوات كثيرة نستعملها. انظروا، أدوات كثيرة نستعملها. يجب أن يكون لديك بعض الأدوات. سأريكم ماذا فتحنا. انظر، ماذا فتحنا. كل هذه أسلاك. وضعنا رقم، هذا الذي قلت من مفتاح 10. وضعت لم يفك مفتاح 10. الآن يوجد هذا نسيناه، نفك هذا أيضا. هذا رقم 1. وهذا سأضع الحامل في الهاتف وأفتحه، أنني لا أستطيع بيد واحدة.
من الأفضل نزع البكرة في البداية عند فتح الباب. نزع البكرة وهذه الحلقة لا كوغوا، نزع هذه لابولي، هذه نزعها. وبعد أنني عندما أردت أن أخرج القدر علق هذا هنا، سننزع هذه هكذا يتم نزع الحلقة بهذه الطريقة. وضع مفك وتدوير. احذر يديك. البراغي سننزلها ونرى هل نستطيع أم لا. سنريكم. سننزع المحرك هذا لكي يكون خفيف، لكي يكون هذا خفيف. القدر سننزع هذا المحرك بمفتاح أبيب 10. هذا 10. هنا يوجد برغي 2 لكي يخف هذا القدر عند نزعه. سنفتحه ونعود. سأقرأ الآلة. CWD 1008 خط F5 W3. الآن سنعود إلى الآلة. ماذا سننزع من الآلة الآن؟ سنبدأ نفك شيئا تلو الآخر. سأريكم ماذا نفك لكي تتذكروا، لأننا سنفتح كل هذا. الآن سنفك باستعمال يا إما زرادية من هذا النوع، يا إما هذه زرادية نستعمل هذه، ومفك البلاغي. سنبدأ نفك أولا هذه، نفك هذا نوابض. قلنا كيفية فك النوابض. نفك هذا النابض هكذا، نفك هذا بالزرادية هكذا. تم فكهما. اتركهم هنا. هكذا. سنفك هذا النابض أيضا. انتهينا من هذا. سنفك هذا. انتهينا من هذا. هذا النوابض في الآخر. الآن سنرى ما نفك. سأنزع هذه العلبة. سأرى يا إما من سنرى ماذا سننزع. كل ما يتعلق سأرى ماذا سأنزع وأريكم. سأنزع هذا الغطاء مع هذا. الآن يوجد برغي هنا، نستعمل
يوجد برغي هنا وبرغي هنا، وبعد ذلك سأنزع هذا الغطاء وحده بحذر لكي ينزع هذا. بعد ذلك لكي ننزع هذا، أولا ننزع هذا بدل البراغي لكي هذا يدخل هنا ونسحبه من هناك. انتظروا. لقد نزعنا الغطاء. يوجد هنا، تضغط هنا، سأريكم. يوجد هنا غطاء، تضغط هنا وهنا وفي الأسفل. تضغط عندما يكون مركبا، تضغط هنا وتسحب قليلا، وتضغط هنا وتسحب قليلا، وبعد ذلك تضغط لكي تسحب. يوجد 3. الآن هكذا لكي نفتح البراغي. سنريكم كيف نفتح البراغي. البرغي الأول، سنفتح البرغي الثاني ونعود. برغيان، وضعنا قليل من هذا في هنا والبرغي هنا ونفتحه. الآن سنفتح العلبة. سترون هنا البرغي والسحب هكذا. لما انزعنا هذا الغطاء هنا يضعه لم نفك هذا البرغي. يوجد برغي فقط واحد من هذه الجهة. هذه السلام عليكم. يوجد برغي واحد، هذا لا نفكه، هذا للإطار، هذا للإطار. يوجد خرطومان، واحد هنا وواحد هنا، صغير وواحد كبير. يوجد أسهم وبرغيان هنا، سنضعهم في مكانهم. العلبة سنضعهم هنا لكي لا ننساهم. هكذا. يوجد هنا واحد وهنا واحد وهنا واحد. انتهينا من هذه. سنكمل ونرى ماذا نفتح بعد ذلك ونفك. هذا السلك رجعته إلى مكانه لأنه متصل. ظننت أنه سيكون سنفك هذا، سنفكه لأن عند الصعود هذا لن يترك هنا، يخرج هذا الصندوق. يجب أن نزع هذا. يوجد
برغيان نفتحهما وننزع، لكي لا تنسوا بين الأزرق والأسود. وضع هنا بالعربية أسود أزرق أو بلاك بلو بالإنجليزية لكي تتذكروا. سننزع هكذا هكذا، نتركهما جانبا ونفك. هنا يوجد برغيان، سنضع قليلا من هذا السائل. هذا ليس جيد. سأفكهما، يتطلب وقت. تم تفكيكهما. عندما لا تستطيع وضع هذا السائل واستعمال مفك البراغي الجيد، برغيان هذا مكتوب هنا cold، هنا مكتوب cold يعني الماء الذي يدخل من هنا البارد، يعني ماء الحنفية. سنرجع البرغيان إلى مكانهما. يوجد بعض الأوساخ الكالكير. وننتقل إلى مرحلة أخرى الآن، سهل عند سحبه لا يتكسر الشيء. سنكمل بعد ذلك. قد نزعنا هذه التي كانت هناك هكذا كانت، ويوجد تذكرون في البداية يوجد خرطوم أسود صغير هنا، ونزعنا هذه التي هي والآن نتركها جانبا. انظروا، صعبة أنا حتى تكسر نوعا ما، لأن من الداخل من الصعب. ماذا تفعل؟ تسحب من هنا، تضع الزرادية من الداخل من الصعب. يجب أن تسحب قليلا وتدخل من هنا أو من هنا ببطء ببطء. هي في الحقيقة تدخل الزرادية من الصعب، دخول الزرادية من هذه الجهة. نواصل في سحب هذا القدر ونفتح كل البراغي ونرى بالداخل. سنفك النابض وننزع ذلك لأننا لم نستطع يوجد هذه اللوحة الإلكترونية والأسلاك لم ننزعهما. سنفك هذا ونرى ماذا سنفكه. هذا النابض ما عليك إلا سحبه ونزعه. سأرجعه قليلا وأفكه وأرى هل تنجح معي منه. السلام عليكم. نتابع. لن نفك النابض من هنا، سنفكه من الجهة الباب لكي يسهل، وبعد ذلك عندما ننزع هذا سنفكها، لأن عملية عكسية، يعني تفك من الجهة الباب وبعد ذلك تفكون، وبعد ذلك عندما تركيبها تركب هذا وبعد ذلك تركب الخارجي. سأريكم أين هي الفتحة. انتظروا. تفتح الباب هنا يوجد، انظر سأريكم، يوجد هنا نابض لكم ترونه. سنفك هنا، من الأفضل أن نفكها هنا. سنرى أين الجهة السهلة ونفك. سنرى أين الجهة من هنا لكي نسحبه. عندما نفك من هنا نسحبه يدخل لكي ينزع كل شيء. سنفك ونعود، لأن هذه أنا أفتحها معكم، لأن فتحت واحدة تسمى آلة صنعتها أيضا من هذه المشكلة، وهي RT مارتن.
أظن أنها فرنسية. سنعود عند تفكيكها. يوجد نابض، يجب أن تستعمل زرادية ومفك البراغي. أوريكم كيف تفتح. انظروا الآن، ما عليك إلا السحب هذا. انظروا، تسحب هذا النابض وتنزع، والآن رأيتم، وبعد ذلك يدخل هذا. انظروا قليلا. الآن انتهينا من هذا. هكذا سهل. سنرى الآن من الفوق، سنرى من الفوق. ممكن أيضا تفكيك الباب، يوجد براغي بالمفتاح تفكيكهما لكي يسهل، لكي عندما تغلقها لن يكون مشكلة. سأفك الباب. لقد فتحنا الباب ووضع الصامولة في مكانها لكي لا تذهب وتنسى أين وضعتهم. فكهم هنا. انظروا، سأوريكم. ننزع جانبا، نخاف من الزجاج. انتهينا من الباب. الآن قد نزعنا الباب، انتهينا. نستعمل مفك سداسي، لفتح الباب. الآن سننزع هذه، يا إما تنزع الخرطوم يا إما تنزعها كليا ببطء. سأريكم. يوجد هنا خرطوم، يا إما تنزع خرطوم يا إما تنزعها كليا من هنا. يوجد هنا مسكة تدخل، تضغط عليها هكذا وتسحب. سنعود عند نزعها. الآن تم نزع الخرطوم. ترون الخرطوم من هنا. وسنرى ماذا ننزع أيضا. سننزع هذا، نفكه. أقول ننزع هي تفكيك أو النزع. نفك هذا بالنابض، نضغط على النابض ونسحب. وتفكيكه أيضا من الأسفل. والآن تم تفكيكه. سنكمل ونرى. سنسحبه. لا، تم سحبه. والآن سنسحبه. هذا كان أن لم ننزع لوحة الإلكترونية. يوجد من يريد أن ينزعها فليتذكر كل شيء. أنا لم أريد أن أنزعها. سأسحب هذا القدر ونرى بعد ذلك. إخواني، الآن يوجد مشكلة. يا إما أنزع هذه الذي تعطي الإشارة للمضخة، أو أنزع هذا الذي يعطي التوازن. إنه أسود مثل هذا، يعطي التوازن للآلة. سأرى أيهما أنزع، هذه أم هذا. لديه ربما برغي 1 2 3 4 5 أظن. سأريكم كيف ترى. إما أنزع هذه يا هذا.
يوجد برغي هنا، واحد اثنان ثلاثة، واحد اثنان ثلاثة أربعة، هذا 4 براغي. وهذه لأن هذا يوجد هنا مسك، من الصعب دخول إصبع، سأرى تم نزع حامل، يوجد 4 براغي، يا إما نزع كل هذا ستارتر وهذه الأشياء، أو نزع هذا. أنا تم نزع هذا من القدر، سننزع بعد ذلك القدر. سنفك هذا السلك، هذا سلك كهربائي، سنضغط هكذا ويدخل، يكون أسهل. عند السحب نوابل انتزعت، نوابل انتزعوا، نوابل رأيتم. الآن سحبه ببطء، يوجد واحد من هنا داخل، سنرى هل نفكه من الداخل، هل نفكه من الداخل أم سنرى. سلام. يوجد هذه أين يوجد خروج الماء، هنا المصفاة، خروج الأوساخ، رأيتم. ويوجد هنا خروج الماء عند انتهاء من الغسيل، تفتح هذه ويخرج الماء. هذه من السلبيات، أن قلنا هذا الذي تكسر سلبيات، وهذا أيضا انظر عند خروج ودخول يتقطع. يجب أن أبدل هذا الخرطوم، بدأ تقطيع وخروج الماء إلى هنا، سأبدلهم بعد ذلك. انظر عندما تدخله هنا، هي لم يضخطها من أسفل، رأيتم كيف يعكف. يجب أن نبدل هذا. هذه المصفاة، خروج الماء من هنا إلى هنا، إلى هذه. سأرى، سأنزع هذا، سأنزع هذا، وهذا نزعناه، وهذا سأفك بالبراغي. نفك البراغي، سنفك من هنا ونرى إن استطعنا. سأفك هذا البرغي، قد فككنا هذا خرطوم، سنزيل هذا لكي هذا يخرج وحده. سنفك هنا، نفك ونعود، لأنني أستعمل يد واحدة. أريكم طريقة أخرى لنزع هذا. ممكن أن لا تنزع لا من هنا ولا من هنا. ماذا تفعل؟ تسحب هذا إلى الفوق إلى هناك، وهذا تسحبه جيدا وينتزع. سترى، انظر بدون فتحه. وماذا تفعل؟ ستسحب وتدخله. يجب أن يكون لديك أحد يساعدك. إن لم يكن أحد يساعدك، ما عليك إلا فتح هذا
سأريكم. سنسحب هذا كذا ونرجع. سأريكم كيف نضبطه، لأنني وحدي أنا سأضبطه أولا. الآن ضبطته، رأيتم سحب وسحبه إلى الفوق إلى الأعلى، رجوع إلى الأسفل وضبطه. لا تنسى النوابض، لا تنسى النوابض أن يكونوا في مكانهم. عندما نطلع هذا لا يسقط النوابض. سنكمل البراغي تثبيتهم، ونزيد هذا هنا ونعود. الآن ضبطته، رأيتم سحب وسحبه إلى الفوق إلى الأعلى، رجوع إلى الأسفل وضبطه. لا تنسى النوابض، لا تنسى النوابض أن يكونوا في مكانهم. عندما نطلع هذا لا يسقط النوابض. إخوان، يجب أن نفك. قلنا سنفك هذا، ويوجد وهو هذا، يوجد هذا عندما نخرج كل هذا سنفك هذا أو نتركه لكي لا يتكسر. سنرى بعد ذلك هل نفكه كليا أم لا. المهم نفكه من هنا، ويوجد واحد آخر هنا. عندما تجدونها هكذا يوجد شيء هنا، سأريكم. هذا تضغطه بالزرادية، وبعد ذلك تسحب إلى الفوق. تمسكه كذا بالزرادية وتمسك من الأسفل وتضغط على هذه هكذا، وتسحب إلى الفوق. عندما يدخل هذا قليلا تسحب من الفوق. يجب أن تضغط على هذا، تجده في الأسفل، تجده هنا. هنا تضغط من هنا هكذا. سنرى إن استطعنا باليد واحدة. كذا هكذا، وتسحب إلى الفوق وينزح ببطء بتأني. عندما يدخل هذا وتسحبه ببطء يأخذ وقت، وتنزعه إن شاء الله، وبعد ذلك ننتقل إلى مرحلة أخرى. الآن ننزع ستارتر، لأن هذا القدر لم يستطع الخروج، لأن هذا هو المشكلة. سننزعه ونرى. لقد تم فكهم. سنرى، انظروا، قد فككنا واحد من هنا، وواحد من هنا، واحد من هناك. الآن انظروا، تم فكه. والثاني سنتركه هكذا وننتقل إلى مرحلة أخرى. أريكم طريقة أخرى لنزع هذا. ممكن أن لا تنزع لا من هنا ولا من هنا. ماذا تفعل؟ تسحب هذا إلى الفوق إلى هناك، وهذا تسحبه جيدا وينتزع. سترى، انظر، بدون فتحه. وماذا تفعل؟ ستسحب وتدخله. يجب أن يكون لديك أحد يساعدك. إن لم يكن أحد يساعدك ما عليك إلا فتح هذا
سأريكم. سنسحب هذا جيدا كذا ونرجع. سأريكم كيف نضبطه، لأنني وحدي أنا سأضبطه أولا. نزعنا 2 يمين يسار لا يهم. سننزع لايطة. نزعنا 12 برغي والآن سأريكم ماذا ننزع. سننزع سبق وذكر هذا. نضغط هنا كما قلت بالزرادية وننزع هذا لأنه ملتصق بالأعلى والأسفل، وننزع هذا وبعد ذلك ننزع هذا. تم نزع القدر. سحب من هنا. من الأفضل نزع هذا وهذا قبل أن ننزع القدر، وننزع هذه مضخة. لا، خروج الماء، خرطوم خروج الماء. وهذه ستارتر إخراجها من مكانها. وكل شيء سنفتح البراغي، ولا تنسى أيضا هذا أن تخرجه. وحذاري هذا لأنه ليس بمتين ما فيه الكفاية. إذا استطعت تفكيكه من قبل يكون جيد. براغيين، واحد براغي. سنفك كل هذا ونفك هذا. تم فتح القدر، كان هكذا المشكلة كما قلت سابقا قد تكسر. انظروا، تشقق هنا وهنا، رأيتم هنا. يعني يجب تبديل هذا الثلاثي الذي يحمل هذا القدر من إينوكس. يفتح من هنا، يوجد براغي هنا وبراغي هناك وهنا، يجب فتحه. رأيتم التكسير؟ سترون التكسير جيدا ما هذه. انظروا، قد تكسر. الأوساخ رأيتم، عدم النظافة، ويجب استعمال أدوات النظافة. نزعنا القدر، سننزع هذا ونرى المشكلة. سنفتح هذا الأسود للتوازن. يوجد براغيان، مفتاح 10. ننتظر سنرى كيف نخرج تم فتح البرغيان. تم نزع حامل. يوجد 4 براغي، يا إما نزع كل هذا ستارتر وهذه الأشياء، أو نزع هذا. أنا تم إزالة هذا من القدر. سننزع بعد ذلك القدر. السلام عليكم. رأيتم قد تكسر. انظر، لقد فتحته. فككنا البراغي من هنا. يوجد فتحات، 1 هنا فتحة، 2، وبقي هذا سأحاول أن أفتحه. انظروا، تكسر. يجب تنظيف كل هذا وشراء 1 من هذا. إن شاء الله أجد 1 ونركبه. هذه هي نهاية الآلة. رأيتم كل الأدوات فتحناها.
ما علينا. السلام عليكم. بعد تفكيك الذراع من الكسكاس هذا الذي تحدثنا عنه من قبل لقد تكسر، اشتريت واحد جديد. هذا بثمن 1900 دينار، 190,000. هذا هو، يقولون أنه ماد إن إيطالي، صنع من شركة، ما أعرف من الشركة. سنفتح البلاستيك، لا يأتي بالبراغي. أخذت هذا البراغي الذي لم أستطع فتحه واسترجاعه. اشتريت هو البرغي الأصلي هو هذا. اشتريت برغيين، سأرى أيهما أستعمل. هذا ب30 دينار وهذا ب40 دينار. هذا من الإينوكس كي لا يتصدى. سننزع هذا ونضعها هنا، سنضعها هناك ونعود. الآن تم تركيبها، تلاحظون. سنضع البلاغي في مكانها وبعد ذلك نضعها في هذا القدر وتنتهي العملية. المشكلة إذن عند كل ما تغسل تلاحظ هذا الكسكس إذا كان يتحرك كثيرا، فاعلم أنه هذا الدرع الذي تكسر. وبعد ذلك تركب جميع المستلزمات وإعادة الفيديو. عندما تضغط جيدا وهي يأتي في مكانه، وبعد ذلك تضع البلاغي وتضعه مباشرة في مكانه كما رأيت، كما نزعناه في الفيديو. تضعه في مكانه وتركب كل شيء في مكانه. ولا تنسى، إذا أعجبك الفيديو أو أي تساؤل لا تنسى التعليق أو السؤال. وشكرا على المشاهدة. السلام عليكم. عند تركيب هذا يوجد إشارة، هذا إلى الأعلى وهذا إلى الأسفل. عند تركيب النابل الحلقة، عند تركيب البلاغي وهذا. بعد نهاية فتح آلة الغسيل وتبديل الذراع والنهاية، وبعد ذلك تركيبه وتجربته. في الأخير أريد أن أريكم الدليل الذي يأتي مع الآلة. هذا هو دليل الآلة. ترون يوجد كل المعلومات هنا، يوجد كل المعلومات عن الآلة. إذا وجدت أي مشكلة، قراءة الدليل جيدا وأخذ نظرة عامة وبعض الحلول وبعض الاستعمالات. وإذا كان هذا الضمان، هذا أيضا دليل على تركيب وتفكيك. هذا الضمان، إذا كان لديك أي مشكلة في مدة الضمان ما عليك إلا اتصال بالرقم الأخضر ويأتون لإصلاح الآلة مجانا. هذا دليل ضمان. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمونا إن شاء الله. وإذا لديكم أي سؤال أو مشكلة ما عليكم إلا الكتابة في الوصف في التعليقات
وشكرا على المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله.